هذايا باش نوضحوا اللي صار في مهرجان هذايا، باش نصلحوا برشا مغالطات خرجت وبرشا اشاعات من عند ناس ما عندها ما تعمل. اللي صار البارح في مهرجان هذايا، مشينا كيما كل مهرجان في اي ولايه، مشينا غنينا الغنيات نتاعها اللي طالبها جمهورنا اللي حاضر déjà. احنا بدينا نغني وما رعني كان بعد ساعة الامن ينسحب. كي انسحب الامن، فما وليدات صغار من الجمهور طلعوا، حكينا معاهم بالميكرو، حكينا مع الجمهور الكل، قلنا لهم رانا باش نكملوا العرض مش باش نقصوه، على خاطر الناس فدت كيفاه كلاي بعد ساعة باش يمشي والامن ماهوش موجود. يا اخي حكينا معناها معاهم وقلنا لهم راهو باش يكمل العرض، اما المطلوب منكم المشاكل لا، باش ما يصير حتى شيء زي من بعد. يعني كملنا عرضنا باش ما يتغشش الجمهور وباش ما تصيرش كارثه، والجمهور كان فرحان وكملنا عرضنا للغناء الاخرى. بعد احنا خويا بعد ما كملنا العرض الناس الكل فرحانين شيخه، الامن ماهوش موجود. انا خارج من الباب ما رعني الا الامن اللي كان منسحب يصدم علينا بالغاز، بال matraque، بالبونيه، بالمشطه، وفاكين التليفون نتاع sniper، وناقبين العجالي نتاع الكرهبة اللي جينا فيها، نتاع حاجات معناها عيب، معناها حاجات ما تصير الجملة. على خاطر بالنسبة معناها ليا أنا اللي صار من التعزيز اللي حضرت للعرض نتاع المهدية ما يمثلش الأمنيين الكل، على خاطر مش بحاجة خايبة باش ننساو معناها الحاجات اللي عملوهم، على خاطر عام كامل عملناه كل معناها ولاية نمشي لها الأمن معناها متفاهم معناها الموضوع، الجمهور فرحان. بعد ما نكملوا العرض يوصلنا للآخر، يوصلنا لأول نقطة مراقبة، من غادي نكملوا ثنيتنا لتونس. يعني علاش النقد اللي ما قلقش ولا الغنيات اللي ما قلقتش الامن في الولايات الكل قلق الامن اللي في المهدية معناها اللي كان حاضر للمهرجان هذايا؟ هي انا نقطة الاستفهام نتاعي، وراهو اللي عملوه هما عندي انا ماهوش معناها يمثل معناها الامنيين اللي في تونس الكل، على خاطر كيما قلت لكم مشينا وخدمنا وغنينا الغنيات اللي غنيناهم البارح في الولايات الكل وما كانت فما حتى مشكل. وثاني معناها حاجة توا يحكيو اللي كلاي الجمهور هو اللي فسد الحفلة كان صاحب الامن. الحفلة كملت ما فسدتش، انا خارج كيما قلت لكم وضربنا الحاكم، من بعد خلونا مطيشين. يجي الجمهور نتاع المهدية اللي حاضر البارح، وبالمناسبة تحية لجمهور المهدية الكل، يهزنا هو للسبيطار ومعناها مدخلينا لديارهم وعملوا معانا الواجب. من بعد العجال مشاو هما صلحوهم مع 5 ولا 6 متاع الصباح يوصلونا من المهدية لسوسة، كي تهناو علينا في ثنية رجعوا. يعني علاش المغالطات؟ الجمهور عمل الباهي على الاخر، الجمهور وقف معانا وقفة نتاع خوه لخوه معناها، يعني ما عندنا حتى مشكلة مع الجمهور المهدية، بالعكس ناس عملت معناها الواجب واكثر. شافوك مضروب، شافوا الحاكم ضربك ومشى خلاك هكاك، جاو هما هزونا وعملوا معناها معانا الواجب الكل. وماذا بينا الحكايات هذيا تزي على خاطر راي لا تساعد تونس في الوضع الحالي لا شيء. وبربي message للبوليسيه اللي حاضرين البارح في مهرجان المهدي، خذوا الحاكم نتاع الولايات الاخرين قدوة، على خاطر يظهر لي ناقصين خبره ولا الله اعلم، مش انا معناها في موقف باش نقيمهم، اما انا كي نشوف اللي في الولايات نتاع تونس الكل، في مهرجان كرتاج، في مهرجان بنزرت، من القصرين، بن قردان، مش تحب انت الولايات الكل نمشيو ونغنيو الغنيات اللي غنيناهم البارح، وفما تفاهم الامن ويوصلونا هما وعاملين معانا معناها الواجب. وعيب راهو اللي صار معناها البارح، عيب وان شاء الله معناها ما نزيدش تكبر الحكاية وربي يهدي. واحنا معناها فنانين شافوني انا كما قالوا مذنب، هزني وحاسبني بامور قانونية، هزني ما كنت حسيت حاجة في الاغنيات خايبة. بعد ما كملت العرض هزني المركز وعمل لي محضر واعمل قضية واعمل ايش تحب انت، ما تعاملنيش عبارة معناها باندي معناها. بعد ما كملت العرض تجي وتضرب هكاك وتخليونا مطيشين وتمشي. انت معناها مهمتك ما شفت عبد مذنب هزني خويا وعمل لي محضر، ما تصرفتش معايا بامور قانونية. ومرة اخرى تحية لجمهور المهدية، وراهم من احسن الجماهير اللي تفاعلنا معاهم، وهما بيدهم يعرفوا اللي خرج الكل كذب، واللي المشكلة ماهيش مع الجمهور، المشكلة مع الفئة هذيك اللي كانت حاضره، والفئة هذيك كما قلت لكم ما تمثلش الامنيين الكل بالنسبة لي. على خاطر درنا معناها الولايات الكل وشفنا الامنيين الرزان كيف يخدم. والسلام عليكم.